عطية كره صاحبي، عطية كره. حبيبي، dis-moi، كيف جاتك la coupe؟ بابا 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 بابا، حباس المعلم، كلشي خصو يوقف، الماتش، التنفس، الوقت. هاد السؤال كي جاتك la coupe ديالي هو حقل الالغام. الجواب الاول تقدر تقول ليها جاتك زوينة بالزربه في اقل من ثانيه. غلط، حيت الا جاوبتيها بسرعة معنيتها ما شفتيش مزيان، كاع ما تاملتي، كتقول زوينة غير باش ترجع للماتش ديالك، والتهمه منافق. الجواب الثاني تاخذ وقتك، تشوف فيها مزيان، تامل، من بعد تقول لها زوينه. غلط، حيت هذاك الوقت اللي غادي تاخذ باش تجاوبها بالنسبة ليها فيه تردد وكتقلب على الجواب، والتهمه كذاب. اما الجواب الثالث، الله يحفظنا ويحفظكم منه، كارثة وطنية، حاله استنفار. هي تقول لها انت زوينة كيف ديما، معنيتها 600 درهم ديال الكوافوره مشات هباء منثورا، مشات خلا، والتهمه الخيانة العظمى واهدار المال العام. صحيبي الحل، شوف ليها la coupe face ودير ليها وقول بهاد الطريقه: واو، عرفتي حبيبه، انت راه نهار تزاديتي وانت غزاله، راه الكوافوره كتزيد تاكد لك المعلومه. ربحت الجولة ولكن الماتش مازال طويل. اختي نجيك للصراحه، الراجل راه والله ما كيشوف حاجة، راه ما كيشوف لا مانيكور لا بيديكور لا les pointes لا الايلاينر لا يديك لا يخليك، راه كيدير لك خاطرك وبس. ما تيقتينيش؟ سولي اي راجل من غير راجلك وجاوبيني في ال commentaire.